السلام عليكم طلاب الصف السادس العلمي. بعدنا طبعا موضوعنا اللي هو نتيجة مبرهنة القيمة المتوسطة. اليوم محاضرتنا راح نتناول بيها بعض الأسئلة الوزارية المهمة اللي راح نتعلم شلون نتعامل وياها، اللي هي بعدنا بالمسائل. زين، السؤال يقول مستطيل بعداه جذر 143 جذر تكعيبي لل28، يريد مساحة هذا المستطيل بصورة تقريبية باستخدام نتيجة مبرهنة القيمة المتوسطة. احنا ما عندنا مشكلة، مستطيل ومعطيني الأبعاد مالته، وش يريد؟ يريد المساحة. زين، أريد أسألكم سؤال، مساحة المستطيل ايش قد تساوي؟ الحل الاي اللي هو رمز المساحة يساوي لنا الطول في العرض، يعني اكس في واي. تمام، اقصد بيها